روح 100 جودة روح. هات الصور هاي. خلينا نصور. لا نصور احنا موجود حتى كثير مو اللي خوش مين لا مش مين محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
مفيش منبر مفيش منبر صور له بعدك
السلام عليكم. معك شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ اي قدام وين؟ الناظرين. هات الصور هاي. ليش خليها فوق؟ لا نصور اذا موجود حتى كثير موجود. مو اللي خوش ياسمين. لا ياسمين. حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
محمد؟ هذا الضابط الجنرال؟ ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
طبيعي بعد روحي. اشرب طبيعي زاير، اشرب طبيعي زاير. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكتة والله سكتة. مشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير. نبيل يلا اخوي شلون تشتغل؟ راس ثاني شنو نبيل؟ راس ثاني. بالنسبه للبقره
يلا
تروح 100 جنيه تروح.
يلا مفيش منبر مفيش منبر
السلام عليكم. معك شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ يجي قدام وين؟ الناظري. ها. هات الصور هاي. خليها فوق. لا نصور اذا موجود حتى التليفون. مو اللي رسمي. لا رسمي. حياكم الله اهلا وسهلا على الزياره. جاي